تمثل اتفاقية مكة للدفاع المشترك فصلاً جديداً ومهماً في العلاقات الاستراتيجية بين المملكة العربية السعودية وجمهورية باكستان الإسلامية وجمهورية تركيا، إذ تجمع ثلاث دول مؤثرة من الشرق الأوسط وجنوب آسيا والعالم الإسلامي ضمن إطار يهدف إلى تعزيز الدفاع المشترك والردع والتنسيق العسكري والتعاون الأمني طويل الأمد. وتستند هذه الشراكة إلى علاقات تاريخية ممتدة بين الدول الثلاث، فقد حافظت المملكة العربية السعودية وباكستان على علاقات سياسية وعسكرية وثيقة لعقود طويلة، في حين طورت باكستان وتركيا تعاونا واسعا في مجالات التدريب العسكري والصناعات الدفاعية والتكنولوجيا. كما شهدت العلاقات السعودية التركية توسعا ملحوظا في المجالات السياسية والاقتصادية والدفاعية، الأمر الذي يجعل التعاون الثلاثي امتدادا طبيعيا لهذه الروابط القائمة. ويأتي الردع في صميم هذا الإطار الدفاعي، فالهدف الأساسي ليس السعي إلى الحرب، بل تقليل احتمالات وقوعها من خلال إظهار أن أي تهديد أو اعتداء على أحد الشركاء قد تكون له تداعيات أوسع، وأن الدول الثلاث قادرة على التشاور والتنسيق والاستفادة من قدراتها المشتركة لحماية أمنها ومصالحها. وتمتلك كل دولة عناصر قوة مختلفة ومتكاملة، فالمملكة العربية السعودية تتمتع بموقع استراتيجي في قلب العالمين العربي والإسلامي، وبقدرات اقتصادية كبيرة، وتجهيزات عسكرية متطورة، وبنية تحتية حيوية للطاقة، إضافة إلى موقع جغرافي بالغ الأهمية يطل على البحر الأحمر والخليج العربي. أما باكستان فتمتلك قوات مسلحة كبيرة ومحترفة، وخبرة عسكرية تراكمت على مدى عقود، وقاعدة للصناعات الدفاعية، إلى جانب قدرات استراتيجية مهمة. بينما تمتلك تركيا واحدة من أكبر القوات المسلحة وأكثرها خبرة في المنطقة، فضلا عن خبرتها ضمن حلف شمال الأطلسي الناتو، وصناعة دفاعية متنامية حققت حضورا دوليا في مجالات الطائرات المسيرة والصواريخ والحرب الإلكترونية والأنظمة البحرية والمركبات المدرعة وتقنيات الطيران والفضاء. ويمكن للجمع بين هذه القدرات أن يعزز مفهوم التكامل والتوافق العملياتي بين القوات المسلحة للدول الثلاث، بحيث تصبح أكثر قدرة على التواصل والتدريب والتخطيط والتنسيق عند مواجهة الأزمات. كما يمكن للمناورات والتدريبات المشتركة أن تتيح للجنود والطيارين والبحارة والقادة والخبراء الفنيين التعرف على أنظمة وإجراءات بعضهم بعضا قبل وقوع أي أزمة، في حين تسهم برامج التعليم العسكري وتبادل الضباط والخبرات في بناء علاقات مهنية طويلة الأمد بين المؤسسات العسكرية. ويكتسب تبادل المعلومات والتعاون الاستخباراتي أهمية متزايدة، لأن التهديدات الأمنية الحديثة لم تعد مقتصرة على ساحات القتال التقليدية، بل تشمل الإرهاب والهجمات السيبرانية والطائرات المسيرة والصواريخ والهجمات على منشأة الطاقة والبنية التحتية الحيوية وتهديد الملاحة البحرية والحرب الإلكترونية والمعلوماتية. ولذلك يمكن أن يشمل التعاون بين المملكة العربية السعودية وباكستان وتركيا مجالات الأمن السيبراني، وتبادل المعلومات، والاتصالات الآمنة، والإنذار المبكر، ومكافحة الإرهاب، والأمن البحري، والتخطيط لمواجهة الأزمات والطوارئ. ومن أبرز المجالات الواعدة أيضا التعاون في الصناعات الدفاعية، إذ أصبح الأمن الوطني الحديث مرتبطا بصورة متزايدة بالتكنولوجيا، ويمكن للشركات السعودية والباكستانية والتركية استكشاف فرص التصنيع المشترك والبحث والتطوير ونقل الخبرات الصناعية وتطوير تقنيات دفاعية جديدة. ويمكن أن تتكامل القدرات الاستثمارية والصناعية السعودية مع الخبرات التصنيعية الباكستانية والتقدم المتسارع للصناعات الدفاعية التركية، بما قد يفتح المجال أمام إنشاء مصانع جديدة، وتوفير وظائف نوعية، وتطوير برامج للبحث والابتكار، وبناء شراكات تكنولوجية، وزيادة فرص التصدير. كما يمكن لهذا التعاون أن يدعم أهداف المملكة في توطين المزيد من الصناعات والتقنيات المتقدمة وتنمية الكفاءات الوطنية. ويضيف الموقع الجغرافي للدول الثلاث بعداً استراتيجياً مهماً لهذه الشراكة،
فالمملكة العربية السعودية تقع بين البحر الأحمر والخليج العربي وتشكل محورا أساسيا في أسواق الطاقة العالمية، بينما تربط تركيا بين أوروبا وإيا والبحر المتوسط والبحر الأسود والشرق الأوسط، في حين تقع باكستان عند ملتقى جنوب آسيا والصين وإيا الوسطى وإيران وبحر العرب والمحيط الهندي. وبذلك توجد الدول الثلاث بالقرب من بعض أهم طرق التجارة والطاقة والموانئ والممرات البحرية في العالم، ويمكن لتعزيز التعاون بينها أن يسهم في حماية البنية التحتية الحيوية، وتعزيز الأمن البحري، وتحسين التنسيق خلال الأزمات، والمساعدة في حماية حركة التجارة وإمدادات الطاقة الدولية. وقد تمتد فوائد هذه الشراكة إلى ما هو أبعد من المجال العسكري، لأن العلاقات الاستراتيجية العميقة غالبا ما تفتح أبوابا جديدة للتعاون الاقتصادي والتثماري والتكنولوجي، فمشروعات التصنيع المشترك يمكن أن توفر فرص عمل وتبني خبرات تقنية، كما يمكن للصناعات الدفاعية أن تفتح أسواقا جديدة للتصدير، في حين قد يؤدي ارتفاع مستوى الثقة الاستراتيجية بين الدول الثلاث إلى زيادة الاستثمارات في مجالات البنية التحتية والخدمات اللوجستية والطاقة والطيران والتكنولوجيا والصناعة. ويمكن لباكستان وتركيا الاستفادة من الفرص الاستثمارية والسوق السعودية، بينما يمكن للمملكة الاستفادة من الخبرات الفنية والقدرات الصناعية والموارد البشرية المتاحة لدى الدولتين. ومع ذلك، فإن أي شراكة دفاعية كبيرة تطرح أيضا مجموعة من الأسئلة المهمة، ففاعلية الدفاع المشترك تعتمد على كيفية تنفيذ الاتفاقية على أرض الواقع، ونوعية المساعدة التي يمكن أن تقدمها كل دولة عند وقوع أزمة، وآليات اتخاذ القرارات والتنسيق العسكري، وكيفية التعامل مع الحالات التي قد تختلف فيها المصالح والسياسات الوطنية للدول الثلاث. كما أن لتركيا التزامات قائمة ضمن حلف الناتو، في حين تحتفظ المملكة العربية السعودية وباكستان بعلاقات استراتيجية مهمة مع قوى دولية أخرى، ولذلك سيكون من الضروري إدارة هذه الشراكة بحكمة ضمن بيئة دولية وإقليمية معقدة. وستتابع دول المنطقة والعالم تطور هذا التعاون باهتمام، لأن نجاح أي اتفاقية دفاعية لا ينبغي أن يقاس فقط بحجم القوة العسكرية التي تجمعها، وإنما بقدرتها على خفض احتمالات الصراع ومنع سوء التقدير وتشجيع الحوار وتعزيز الأمن والاستقرار. وفي نهاية المطاف، تمثل اتفاقية مكة للدفاع المشترك إمكانية الجمع بين الثقل الاقتصادي والموقع الجغرافي الاستراتيجي للمملكة العربية السعودية، والقدرات العسكرية والاستراتيجية لباكستان، والخبرة العسكرية والصناعة الدفاعية المتقدمة والمتنامية لتركيا، ضمن إطار أوسع للتعاون الأمني. ويمكن أن تشمل فوائد هذه الشراكة تعزيز الردع، ورفع مستوى التنسيق العسكري، وتحسين التوافق العملياتي، وإجراء التدريبات المشتركة، وتعزيز التعاون الاستخباراتي والأمن السيبراني والأمن البحري، وتطوير الصناعات الدفاعية والتكنولوجيا، وتشجيع الاستثمار، وزيادة التشاور والتنسيق خلال الأزمات الإقليمية. ومع ذلك، فإن القيمة الحقيقية لأي اتفاقية لا تتحدد بما هو مكتوب على الورق فقط، وإنما بما يتحقق من خطوات عملية، فالوثائق تضع الأطر، والمؤسسات تبني التعاون، والثقة تصنع الشراكات الدائمة. والردع الناجح لا يقاس بعدد الحروب التي يتم خوضها، بل بعدد الصراعات التي يتم منعها قبل أن تبدأ. ومن مكة المكرمة، تقدم المملكة العربية السعودية وباكستان وتركيا رؤية تقوم على تعاون ثلاث دول تمتلك قدرات وتجارب ومواقع جغرافية مختلفة، لكنها تسعى إلى بناء إطار مشترك للأمن والاستقرار. وستكشف السنوات القادمة مدى تطور هذه الشراكة والدور الذي يمكن أن تؤديه في الأمن الإقليمي والدولي، إلا أن رسالتها الأساسية يمكن تلخيصها في كلمات واضحة: القوة من خلال التعاون، والأمن من خلال الردع، والاستقرار من خلال الشراكة.